Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo Sage destinée à cette fois-là les sociétés qui font l'export. D'accord. Donc, la vidéo il est spécialement les qui biro l'étranger. D'accord. Les qui donnent les ventes, donc qui exportent ou l'étranger. D'accord. Alors, comme vous le saviez déjà, c'est pas la même facturation. Donc, quand il s'agit d'un client local, donc un client ديالنا في المغرب, bien sûr, la procédure commerciale, les كتطبق, d'accord, selon l'activité, qui ont des taux, bien sûr, de TVA, qui ont des taux de TVA, comme vous le savez déjà, imposés par l'État, d'accord, selon la vente. La prestation ماشي هي المواد الفلاحيه, ماشي هما مثلا لي ماتيير ديال لي برودوي اندستريال اي انسي دو سويت. داكور. دونك جاوني اتصالات من واحد لي سوسيتي كيبغيو يديروا في السيج, كيديروا لا فاكتوراسيون, مي مثلا كيدير لا فاكتوراسيون لان كليون اون فرانس. داكور. الوغ ان كليون اون فرانس سا فو دير كوا بالنسبه للناس اللي كيديروا هاد العمليه هادي راه كيعرفوا علاش كندوي. تيكون هذيك لا فاكتور كتكون اكزونوري, تكون سكون ابيل ليكزونوراسيون كو سا في لاشا ولا الفونت. دونك سيرتو في الفونت كونت اون فون حيت كنبيعو كتكون واحد ليكزونوراسيون. داكور. الوغ عاده ما تيكون عندك دي كليون, تيكون ان كليون لوكال, وبيان دي كليون اللي عندنا في المغرب في نفس السيج, وعندنا واحد لي سيرتان كليون اللي هما مثلا اون فرانس. داكور. الوغ في نفس باش تيفيتي نتا دير دو سيج دو زابليكاسيون كل وحده بوحدها, سيرتو حيت كيكون لو ستوك خصنا نقصوا لو ستوك انسي دو سويت, نتبعوا لي شيفر دافير انسي دو سويت, لي زانفونتير ديالنا, لي شيفر دافير, الموفمون ديال لي كليون انسي دو سويت اون توتال. دونك غادي نديرو في نفس لو دوسي سي جيستيون كوميرسيال, نديرو لي فونت و لي زاشا. داكور. الوغ نتوكلو على الله وغادي نشوفو كسك سافا دوني. Donc déjà on a un Sage. Donc la première des choses à faire, je passe par fichier paramètres société. D'accord. Il y a deux choses ou là trois choses à traiter, à paramétrer à le niveau. Donc le premier traitement c'est au niveau de la devise. D'accord. Donc à l'international, لاحظوا واحد القضيه باش نعقل عليها, شي حاجه انترناسيونال, شي حاجه دوليه. داكوغ. اذا انترناسيونال وغادي نزيد دوفيز. ديجا راه زدتو انايا, ديجا راه كندير الدرهم. هادي بيان سور في لي فيديو بريسيدونت اللي عندي في حيت بديت البارامتراج راه كنت شرحت هاد لو بوين هذا افيك ان بو بلوس دو ديتاي. ضروري كدير لا موني ديالك باش كتخدم الدرهم. داكوغ. العمله ديالك او لا الصامبو الموني, لا موني الدرهم العمله بلوز او موان, حيت ما نقدرش جو سي با واش نقدروا نسموها العمله ولا لا. داكوغ. دونك و كنديروا الاورو. لاحظ هذا الدرهم ديجا هو الدرهم. داكوغ. لا ديفيز لينيتي سنتيم سي بون. وعندي هنايا لورو, دونك كنكريي لورو دو لا ميم مانيير, كندير اجوتي. داكوغ. هنا كرييتهم غير وجدتهم بريباريتهم كوم سا باش ما تكونش لا فيديو طويله. دونك دوفيز يونيتي كندير هنا لورو دوفيز اورو. هنا كدير سوز يونيتي هي لو سكون ابيل يعني السنتيم. داكوغ. الى رجعت للدرهم كاين واحد لو تريتمون هنا, ولكن فو نيت با اوبليجي باش ديرو. حنا نيفيتيو اشاك فوا تمشي, حيت كوم فو لو سافي ديجا. داكوغ. الدرهم بارابور لورو كيطلع وكيهبط. دونك ماشي اشاك فوا نتا تجي بدا تسول على الدوفيز انسي دو سويت وبدا تقادو هنا. دونك هاد لا مانيبيلاسيون اللي درت هنايا فو نيت با اوبليجي باش ديرها. اذا لو بروميير تريتمون هو سي داجوتي l'euro au niveau de international devise ajoutée. D'accord. Je mets euro et centime. D'accord. هنا ما تشونجيو حتى حاجه. Donc l'euro et centime. Et je valide avec OK. Et on passe directement le deuxième traitement, c'est au niveau ديال
si au niveau du colonnage, d'accord. Donc غادي نمشي les ventes et plus précisément la facture. صافي هنا شنو الدور ديال هاد لابارتي هادي؟ الدور ديال هاد لابارتي هو كان افيشيو لي كولون اللي بغيت au moment de la création de la facture يبانو. D'accord. Donc dans cette partie, donc il y a le colonnage, c'est déjà un terme significatif. Là, on essaye, d'accord, d'afficher ou le contraire, de masquer les colonnes, les champs les radicaux, les affichés au niveau, au moment de la création de la facture, que ce soit un document, une pièce commerciale. Mais faites attention, la plupart des utilisateurs, اش كيدير فونت هو كيبغي يخدم على الفاكتور كيمشي كيتكوشا بار ديفو دوفي كيمشي يقاد هنايا دونك كيزيد لي كولون اون اجوت هنا لي كولون لاحظ اوبليغاتوار سافو دير كيتافيشا ديسپونيبل داكوغ اي ماسكي هادو اللي ماسكي سافو دير عمرهم يبانو كيبانوش au moment de la création ديال هذيك لا بيس كوميرسيال ديسپونيبل كيعطيك لو شوا au moment de la création ديال لا بيس كوميرسيال كتكليك غادي نوريكم كيفاش تزيدو بحيث يكون ديسپونيبل vous me comprenez donc par contre هنا obligatoire تيكونوا l'affichage obligatoire mais il faut faire attention s'il vous plaît هنا il faut choisir la catégorie document il s'agit d'un document d'achat ou d'un document de vente ou un document de stock vous me comprenez un réapprovisionnement règlement ainsi de suite donc هنا il s'agit de document de vente et plus précisément هنا facture donc je dois choisir facture la même chose بالنسبه للبون de livraison d'accord هنا كتشوف لي كولون on masque les colonnes اللي هما indésirables et on affiche les colonnes اللي غادي نخدموا بهم d'accord et je valide avec ok donc هنا غادي نمشي لا facture puisqu'il s'agit de la devise غادي نجيب ديجا راه جبت لا devise غادي تلقاوها في هذا الكوتي لي ماسكي غادي نجيب لا devise هنايا donc prix devise prix unitaire devise وغادي نجيب le prix donc le montant hors taxe devise le montant hors taxe غادي تلقى واحد le montant هاد لي بري نيت الا بغيتيهم سي فاكولتاتيف داكوغ لو بري نيت دوفيز كتقلب على شي حاجه اللي فيها دوفيز داكوغ دونك هنا montant hors taxe le plus important montant hors taxe en devise donc je valide avec ok et le troisième point est le plus important le troisième traitement c'est le traitement le plus important الا ما درتيش هاد لو traitement ما عمر غيعطيك لا فاكتور en euros vous me comprenez ou non donc غادي نجي la comptabilisation غنمشي الكاتيجوري comptable déjà j'ai expliqué في les vidéos précédentes au niveau du paramétrage de la TVA les catégories de vente en fait comptable je peux pas paramétrer la TVA sans passer par la création des catégories comptables donc vous devez créer la catégorie comptable اذا ما يمكنش تكري واحد لا TVA les taux de TVA applicables les articles ديالك les ventes au moment ديال l'achat ou la vente sans passer par catégorie article وغترجعوا لي فيديو ديال سيج بريستانور سيج غادي تلقاو بان شرحت هاد لابارتي هادي اشنو زدت هنا زدت ليليمون vente exonérée donc le vente exonérée ça veut dire هاد لي ventes c'est destiné la France مثلا ولا d'accord exonéré يعني ما كتطبق تي تي سي d'accord هنا جي شوازي دونك الا بغيتي تزيد un nouvel élément donc غادي تجي هنا ها غادي تكتب n'importe quoi vente exonérée ولا ولكن هنا il faut choisir le bon le domaine يعني اللي هو vente faites attention كاين واحد لي astuces parfois كيصونوا عليا لي astuces de 3 fois rien مي غير ما ردش الانسان البال ليتيليزاتور ما ردش البال دونك نو هنا خصني ندير فونت ونجي هنا نكتب فونت اكزونوري اي جونغوجيستري دونك الا لاحظتي درت هادي اونغوجيستري غادي يطلع هنا الفوق جو بو ا تو مومون لو سوبريمي كليكي عليه اي جو سوبريمي ولاحظ راه كيديروا دومين دو بوين لو نون اللي عطيتي دونك هي اون فونت اكزونوري اوكي دونك هادو 3 مانيبيولاسيون donc au niveau ديال en fait comptabilité les taxes راه باينين هاد لي taxes راكم درتوهم ديجا راه عندي لي فيديو فين كنشرح هاد لي taxes هنا كرييت لا taxe ديال 20% d'accord il y a 20% le compte ديال لا taxe وهنا il s'agit d'une collection donc la TVA collectée TVA vente 20% ok d'accord donc هذيك
الكاتيجوري ديال ليكزونيراسيون راه ما استعملناهاش. سي بون. اذا بور فيكسي ليدي شنو درنا؟ لا بروميير دي شوز اللي درنا هو اون ا كريي، مشينا لفيشي بارامتر سوسيتي، مشيت لانترناسيونال، j'ai créé l'euro, d'accord, tout en cliquant sur le bouton ajouter avec les sous-unités, d'accord. Ensuite, le colonnage, j'ai cliqué sur document de vente. Ce qui nous intéresse pour le moment, c'est la facture. Pour afficher le prix unitaire de devise, qui est le côté masqué, la colonne masquée, afficher tout. On a dit afficher le prix unitaire, en fait, le montant hors taxe en devise. D'accord. Et je valide avec OK. China, comptabilisation, on a créé trois catégories comptables, vente et achat pour les ventes locales اللي كنطبقوا عليهم 20% ولا 14% ولا 7%. شوف شنو عندك انت من لوطو. لي فونت اكزونوري بور لي كليون اللي هما اكزونوري او لي تي في بور لي فونت اللي هما اون تي تي سي، دونك ما فيهمش سكون ابيل لا تاكس. داكور. دونك جي فيرمي. انسويت دابا غادي نمشي سيبوزون عندي 3 كليون. ان فيت انا بالنسبه لي عندي 3 كليون. انت بيان سور غيكونوا عندك بزاف ديال لي كليون. انا عطيتكم 3 كليون هي جوست بور ميو كومبروندر، بور سامبليفي يعني l'exemple. Donc, le premier client, c'est client en France. J'ai créé des clients en France. D'accord. Clients en France, et ainsi de suite. On a deux clients, des clients au Maroc, OMT Ingénierie, des Adia. Donc, c'est des clients qui sont ديال المغرب. Donc, client هذا Maroc. Ou le troisième client, ainsi de suite. Donc, انت كاع لي كليون اللي en France. Bien sûr, يكون عندك انت السميات ديالهم HP, Renault, je sais pas. Donc, مثلا اللي هما des clients étrangers. هاد l'astuce اللي غادي نقول il faut le souligner. C'est un astuce très important. D'accord. هاد les clients اللي en France كنجي البارامتر. Donc, les paramètres. Vous me comprenez? Donc, غادي نجي option traitement. عادة راه تيكون option par défaut condition de paiement. Mais vous devez sélectionner option de traitement. Ensuite, au niveau de la devise, vous allez choisir les devises. Donc, on va choisir euro. Donc, l'interprétation de la manipulation est la suivante. C'est que le client en France, nommé client en France, il est de la devise euro, mais la catégorie comptable exonérée. Ça veut dire, d'accord? ما كنطبقوش عليه هذيك لا فونت اكزونور. دونك ما كنطبقوش عليه لا تي في سي اكزونوري. vous me comprenez. دونك اوكي سي بون. دونك ها هو عندي هاد لو كليون الي اكزونوري. هادو ديال الماروك بيان سور غادي تخليهم فونت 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 كاتيجوري كونطابل تلقى كلهم فونت. سوف كو هذا اللي اون فرونس اللي كنديروا ليه اكزونوري. داكور. نزيد واحد لا بارونتيز. جوفر هنا واحد لا بارونتيز رابيدمون. هو حيت كتكريي لي زارتيكل. هاد لارتيكل مثلا غنبيعو حنا في هاد لارتيكل. هاد لارتيكل بون ناخذو حنا ان اوتر ارتيكل مازال ما طبقت عليه والو. عندنا هاد لارتيكل اللي هو كلاسور ا لوفي. كنمشي لو بارامتر ديجا راه طبقات حيت على سميتو طبقت حتى على هذا. غنشوف شي واحد اللي ما مطبق عليه والو. غناخذ مثلا هذا هكا. الور هذا غادي نجي ديريكتومون للفونت. ها هما لي كاتيجوري اللي كرييت. داكوغ. الور تنقول ليه فونت. بيان سور هنا الا بغيتي تبدا تريتمون ديال لا كونطابيليتي فونت سي جو مي سوفيان تري بيان سي 71 شي حاجه. دونك غندير 71 فونت مارشانديز. هنا كتقول ليه بحيث ندير لا فونت غتابليكي لا كاتيجوري فونت تي في في تي في فونت. شتيها؟ داكوغ. اذا اوتوماتيكمون غيطبق ديك 20% حيت غادي نشريو. دونك لاشا غادي نجي 61. هادي غير واحد لا بارونتيز رابيدمون. الا ما فهمتيهاش ماشي مشكل حيت ماشي هذا هو لوبجيكتيف ديالي. اشا د مارشانديز غادي نجي هنا نحدد ليه لا كاتيجوري. علاش درت انا هاد لا مانيبيلاسيون؟ باش هاد لارتيكل كيطبقوا عليه ثلاثه ديال لي كاتيجوري كونطابل. كيطبق عليه الفونت
وفونت اكزونوري واشا اللي كرينا او ديبي هنا في هذا لو نيفو هذا كرينا في هذا لو نيفو سي فو سوفيني تري بيان دونك او نيفو ديال لي كاتيجوري كونطابل داكوغ اذا هذا الارتيكل فوقاش ما بعتو كيطبق عليه سوا فونت سوا كاتيجوري كونطابل فونت سوا فونت اكزونوري سوا اشا و بويسك هنا اون ا شوازي اون ا ابليكي على لو كليون فرانس فونت اكزونوري ça veut dire هنا اي ارتيكل بعت لو كليون فرانس ما غاديش يطبق عليه هاد لي دو كاتيجوري غيطبق عليه هاد لا كاتيجوري هاد لا كاتيجوري يا با تي في فو مو كومبروني لانتربريتاسيون كيفاش فهمتوا كيفاش دابا لوبيراسيون كيفاش دونك هنا ثلاثه هاد اي هاد الارتيكل فوقاش ما بعتو يقدر يطبق عليه فونت ولا فونت اكزونوري ولا اشا 3 كاتيجوري هادي 20% بحيث نبيعو او لا اكزونوري وفي لاشا 20% دونك بيسك هنا مشيت لو كليون جي شوازي كليون فرانس لا كاتيجوري فونت اكزونوري سا فو دير يفا با ابليكي هاد لي طو اشاك فوا بحيث نبيع هاد الارتيكل ما عمرو غادي يطبق على سميتو بار كونتر لا كاتيجوري ديال كليون ماروك فونت دونك بحيث نبيع ليه غادي يطبق عليه 20% دونك هنا كيكون عندنا واحد بحال دو كاتيجوري وكان افيكتيهم فونت هي 20% كنديروه الكليون لوكال اي فونت اكزونوري pour les clients qui font les ventes en fait pour les clients اللي هما de l'étranger كنديروا لهم 0% de la TVA ok c'est bon maintenant je peux vendre donc un traitement document de vente facture c'est bon donc ajouter facture غادي ناخذ لو كليون دونك كليون فرانس entrée دونك ناخذ هذاك لو تروازيام ارتيكل كلاسور بوتيتر شوف كلاسور او لا هاد فوي سامبل بوتيتر هي اللي طبقنا عليها صافي كتجي كدير لا دوفيز ديالك داكوغ يفو ايفيتي هذاك واحد كاين واحد اللي كيعطيكم هذيك هذيك اللي تيدير اللي كيكونفيرتي الدرهم والنورو نو صافي بعتي اون نورو انت دابا غتنساه بحال الا دابا راه كتبيع ديريكتومون كنبيع لهاد لو كليون صافي غادي نبيع ليه ب 400 سي 400 كوا سي 400 اورو d'accord 400 euros ça va donc je valide avec entrée 400 euros qui est en euros c'est bon maintenant si j'imprime il y a deux factures c'est créé deux modèles donc là le modèle ديال en euros هاي ok غادي تلاحظ بان كيعطيك لا فاكتور هيا لا فاكتور en euros هاي 400 euros d'accord donc par contre il est imprimé en facture عاديه بالنسبه للاخرين غيعطينا en dirham لكن حنا ما بغيناش الدرهم بغينا يبان en euro بيسك عطيت لا دوفيز لهاد كليون فرونس عطيت الدوفيز اورو دونك اشنو دار هويا عطاه ابليكا ليه اورو حيت علاش عطى دابا لهاد لو كليون في لامبريسيون عطاه اورو باسكو تو سامبلومون هاد لو كليون اللي هو كليون فرانس au moment de la création ديال هاد لو كليون درت هاد لا مانيبيلاسيون سويفونت جيت هنايا داكوغ درت لي لا كاتيجوري درت لي هنايا ان فيت سي با ماروك دونك هنايا نمشي فرانس درت لي هنايا لورو ça veut dire تعامل معاه بلورو سي بون دونك اي جامبريم maintenant si je veux créer les états bien sûr عطيتكم كيفاش ديروا les états mais avant هنايا الا درت ان دوكيمون دو فونت لان كليون لوكال صافي ما يبقاش يعطيني دونك فاكتور لحظه فاكتور شتي دابا لا دوفيز ديال هذا سي ديزاكتيفي وقبيلات محيت درنا الكولونياج هنا في هذا لو نيفو محيت مشيت الدوكيمون دو فونت ومشيت لا فاكتور وجبت هذه لهاد الجهه دونك لا بارتي اوبليغاتوار هاد بري اون يونيتير دوفيز هو اللي بين هذاك الشيء علاش بانت هنايا فو مو كومبروني داك الشيء علاش بانت هنايا في هاد لا كولون سي بون دونك في هذاك الكولوناج كتشوف لي كولون اللي بغيتي انت يبانو او مومون دو لا كرياسيون ديال لا فاكتور مي سي فوز افي بيان روماركي لو بري يونيتير دوفيز اي غريزي ا فوتر افي بوركوا
علاش بالضبط؟ دونك جو سي با واش عندكم لا بون ريبونس او نو باسكو هاد كليون ماروك اون نا با بارامتري عليه لو دوفيز لورو داكوغ ولكن الا مشيت درت ان كليون اون فاكتور ان كليون اللي هو اون فرانس اوتوماتيكمون هادي ما كتكونش غريزي داكوغ علاش ما كتكونش غريزي لان هاد لو كليون اون فرانس درنا عليه اون بارامتري ابليكينا عليه en fait paramètre l'euro et l'exonération. C'est bon. Donc غادي نمشي ديريكتومون باش ما نطولش لا فيديو رابيدمون en fait la mise en page. La mise en page راه عطيتكم لي فيديو اللي هما داكوغ خاصين بسميتو خاصين بلا كرياسيون ديال لا mise en page. دونك عندي هاد لو موديل سي تري سامبل. انت كتحيد هذوك لو تاكس وداكشي كله توتال ديال ميم اون تيت غادي نجي او نيفو ديال لو بري يونيتير غدير لي بري يونيتير اون دوفيز هنا داكوغ. شوف غادي نحل فاكتور ونحل هادي باش تشوفوا لا ديفيرونس. دابا هادي فاكتور اون اورو غادي نحركها شي شويه غادي نجيب لا فاكتور اللي كرييت هادي كرييتهم ديجا باش ما نتعطلوش حيت الا كرييناهم غتكون لا فيديو طويله. دونك غادي نجي هنا كاين لا ديفيرونس اونتر لي فاكتور لي موديل اللي عندك ولي موديل اللي غادي دير مثلا الناس ديال لا فرونس ولا لي سوسيتي لي كليون ديال برا. دونك الا جيتي هنا هادي لو بري اور تاكس عادي بري يونيتير هنا كتجي حيت كدير اونغيستري السوق كتجي بري يونيتير كتلقى بري يونيتير اون دوفيز. هنا توتال اور تاكس او لا مونطون اور تاكس هنا غادي تلقى مونطون اور تاكس اون دوفيز صافي. وكنحيد هذاك الشيء ديال لا تي في اون با داكوغ كنحيد داك الشيء اون با بي توتال اون دوفيز اور تاكس اون دوفيز. هنا غادي تلقى توتال عادي سميتو دونك هنا توتال توتال اور تاكس اون دوفيز. دونك توتال ديما كتزيد ديك اون دوفيز صافي كتكري لي موديل ديالك سي بون وكتقاد امورك سي بون سي بون. اذا هذا بالنسبه للسؤال جاوبت على لا كيسيون ديال الناس اللي تواصلوا بيا قالوك بغاو عندهم لي كليون تيكونوا اكزونوري او لا لي فاكتور اون اورو. دونك si vous avez des questions n'hésitez pas à me laisser des commentaires d'accord. Je vous laisse mon numéro WhatsApp. Comme ça, si vous avez des problèmes, vous pouvez communiquer direct. Comme ça, je peux vous aider pour débloquer la situation. Donc, la prochaine vidéo, غادي نجاوب على واحد لا كيسيون ديال لي كاتيجوري حيت مازال كاين اللي مازال ما فهمش لي كاتيجوري او لا لي غام سكون ابيل لي غام اي لي كاتيجوري. ديجا راه درت واحد الفيديو غادي نديروهم افيك ان بو بلوس دو ديتاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.